ساعات ما بيعرفوا ان هو جاي بيتلموا في الشارع. سؤال بسيط اهو يضرني، يعني يعرف يعمل بيه حاجة؟ خلاص تاخد براءة. لو انت ما اعترفتش ان انت خدت فلوس من شخص وتراضيت معاه، ها؟ مش هاخد منك حاجة. مش هاخد منك حاجة. لو انت ما اعترفتش ان انت خدت فلوس كده من شخص ودفعتهم، هتدي كلها بالتراضي، خلاص تدفع فلوس. لكن هتكتب، اكتب خدت كام ومن مين وليه وعملت ايه، كل ده اكتب لو بتكتب حد يعني. ولو انت بتكتب على نفسك اكتب انت واخد الفلوس دي ليه؟ يعني قال لك رحت استلمت فلوس من واحد. انت بقول لك انت رحت شركه مثلا وقال لك لا ده التوصيل. اصل ده بيحصل معايا في الشغل. انت مثلا التوصيله ديت مثلا انت جايبها ديت او رحت استلمها من شركه، لو هي تبع شركه فقال لك لا ده انت لازم تبقى بتسال على طول. انت ريحت نفسك وقفلت الباب لاي حاجه. يقول لك تعالى اكتب مش عارف استلمت انا مش عارف ايه 5000 جنيه ومضيت ان انا استلمتهم. ده مش وصل امان. يعني استلمت 5000 جنيه ومضيت ان انا استلمت 5000 جنيه. ده مش وصل امان. انت كتبت الاستلمتين ده زيت يا عم، كنت بتتبرع بيهم من العربية. هو السيرة بتاعت وصل امان.